ما فهمتش انا واحد الحاجه، علاش فيما وقعت شي حاجة تدخلوا لبنى؟ لبنى كانت كطل ما بغاتش تحل الباب. لبنى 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 لبنى، اشنو دارت ليكم لبنى؟ ما محلها من الاعراب من هذا الشيء كله؟ الام مشات عند بنتها، البنت ما بغاتش تستقبلها، اذا لبنى شنو الدخل ديالها؟ علاش فيما وقعت شي مشكلة تدخلوا لبنى؟ شنو دارت لكم هاد لبنى؟ لبنى عطاتكم التقار، ما بقاتش كتجبد حتى شي واحد، وعطاتكم اتساع. عباد الله عطيوها اتساع. شنو دارت لكم هاد لبنى؟ والبنت ما بغاش تسمح لامها، البنت ما بغاش امها تمشي عندها، ولبنى اش دخلها هي ما بينها وبين امها؟ اش من علاقة عندها بلبنى؟ واش غير حيت ساكنين في نفس الموبل صافي؟ واش هاد العياقه هادي؟ واش هاد الطنز؟ واش هاد الروينه هادي؟ والبنت كتقولها، خرجات وكتقول انا ما بغيتكش، انا ما بغيتش نشوفك، هي اللي ما بغاتش. ما علاقة لبنى بهاد الشيء؟ واش باقي ما بغيتوش تحشموا؟ وزيدون هذيك المشية ديال الام لا علاقه، مشيه ديال الروينه وديال البوز وصافي. شنو هذيك المشية زعما؟ ما كاين ياك بنتها عندها تواصل مع يسرى فاطمة الزهراء، تقول لها حنا جايين كدا وغيهضروا، غتقول لها لا انا ما غاديش نستقبلكم. علاش هذيك الروينه وهذيك الهيلاله وهذيك الحيحه؟ زعما حنا مشينا حتى للدار والبنت باينة باينه، العربون باين. البنت ما بغاش تصالح، ما بغاتش. واخا البارح هذيك خرجت وكتقول سمحي ليا وكذا وكذا، ولكن البنت ما قبلاتش. ودا شنو علاقة بلبنى بهذا الشيء؟ اذا كما قالت هي ماشي غا حيت جبتي ليا قفطان وجوج قفاطن وحولي صافي غادي نسمح لك. هذيك يسرى باقي الجرح ديالها غارق، الجرح ديالها غارق بزاف، ما قداش حاليا تسامح. وراكم شفتوا الحالة اللي خرجت فيها قبيله، نافسه وكتبكي ومقهوره وهزه الولد، واحد الحالة تما ما تما حاله. وما فهمش حتى الام علاش حطت راسها في هذاك الموقف اصلا، عارفه الموقف ديال بنتها، عارفه بنتها حاليا ما مستعداش انها تسامح، علاش حاطه راسها في هذيك الموقف؟ ودوك والديها اللي ما عندهم حتى شي دخل مساكن حطاتهم في هذاك الموقف، ودوك الوليدات الصغار، ودوك المهم ديك العائلة كلها اللي مشات معاها، علاش حطاتها في هذيك الموقف اصلا؟ هادشي اللي ما بغاش يتفهم ليا. البنت ما بغاش، كتقولها بصوت عالي انا ما بغيت حتى واحد يجي عندي، انا ما بغيت حتى واحد يدق باب داري، انا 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 انا. وفي نهاية المطاف لبنى كانت كطل، لبنى ما بغاش تحل الباب. شو الهضرة كي دايره؟ حق الله بنادم منافق بهذا المفهوم هذا. ورا ناضو تاني عاوتاني المنصات، شي ايام كانوا نساو هذيك الكلمة ديال العاقه، ما العاقه ما العاقه، ناضو تاني عاوتاني العاقه فعلت، العاقه دارت، العاقه كدا، العاقه كدا. راه الصلح ما غاديش يكون بهذه السهوله. هذه راه حاجة باينه. خذوها نتوما عامل راسكم، واحد يتهمكم بزنا المحارم واش غادي تقبلوها؟ ما غاديش تقبلوها بهذه السهوله. هاد الشيء راه خصو الوقت وتمشي بشوية وبلا ما تصور. هاد الشيء ما كيحتاجش للتصوير، سيري بشويه، ديري محاولات بلا تصوار، بلا تصوار. ماشي اي حاجة كتصور، ماشي اي حاجة كتصور. مشيت للطواليت نصور، مشيت لهي نصور، مشيت اي حاجة كتصور عندكم. كاين شي حاجة بالستره، شي حاجة بشويه، شي حاجة بالتي هي احسن. والله فاش غادي نقول لكم، واحد هاد القوم هادو انا بعدا ما بغاوش يتفهموا ليا، والله ما بغاو يتفهموا ليا. خممت تاعيت انا ما فهمت فيهم حتى شي حاجه. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، ومع السلامة الى فيديو قادم.